Impossible. الحلقة الثالثة. شكون راهو يطبطب في الباب؟ بالك جدي يوم ما كانش هنا. او ادخل الحاج ادخل. السلام عليكم. عليكم السلام عليكم السلام. اسكن حذاكم معليش. معليش تحب تسكن معنا ثاني تسكن معنا مش مشكل. إيه كثر خيرك على بالك. اني عندي من جي هنايا. وش بيه صوتو؟ لا فمك تحكي لخيلك. ايه سي بلا واش راك خويا لاباس؟ كاينه جميلة لاباس لاباس الحمد نقولوا الحمد لله. والله ما تسكتش باش نقلك فمك. هذا هو السيبلا. واش راك السيبلا؟ وي بني عقل يدخل كش ما نضيفوك. الحاجة كثر خيرك ربي يحفظك بزاف. واش به لاقي؟ اروح انا نوري لك الضحك تاعك.